الحاجات كثير، الحاجات كثير، عندما نعمل مطلب الحاجات كثير. لأنه هذا الجيش اللبناني جيشنا عم يوقفوا حد الأهالي حتى بالأمور السلمية وحتى بالأمور التربوية. وعلى كل طاولة رح نحفر العلم اللبناني وشعار الجيش.